بعيوني رح بتضل. لو منعوها لو حبسوها لو جبروها من بيتها ما بتفل، لو غربوها لو شرقوها لو بعدوها بعيوني رح بتضل. لو منعوها لو حبسوها لو جبروها من بيتها ما بتفل. واوعى تشغل بالك، فاتح صوتي، بتركها الحالة أنا والله كرمالك رح بتحدى الكل، وأنا من دون ضايع وشو بيحكوا مش سامع، ويلي عمره بايع ما بيرضى خسران يفل. Okay رمضان، اقعد شوي على الحمرا please، لانه في مشروع حكي اليوم كثير كثير واضح. نصيف نصيف على الصفرة. ايه صار سهل تنقلنا يا استاذ، ها؟ يا الاول نصيف. بنعيشها نحن شوي. جربوا ما تعيشوها هلا. لو غربوها لو شرقوها لو بعدوها بعيوني رح بتضل، لو منعوها لو حبسوها لو جبروها من بيتها ما بتفل، لو غربوها لو شرقوها لو بعدوها بعيوني رح بتضل، لو منعوها لو حبسوها لو جردوها من بيتها ما بتفل. اوعى تشغل بالها وما بتركها الحالة، أنا والله كرمالك رح بتحدى الكل، وأنا من دون ضايع وشو بيحكوا من سامع، ويلي عمره بايع ما بيرضى خسران يفل، ما بتركها الحالة أنا والله كرمالك رح بتحدى الكل، أنا من دون ضايع شو بيحكوا مش سامع. كيف ما في power بالصوت، ما بعرف ما في power بعد، مش فاتح صوت. لو زعلوها لو تعبوها لو سهروها عم تنطر صار لها كتير، يا قلبي يلا مشوا الله لو ميت والله مش همي شو ما يصير، لو زعلوها لو تعبوها لو سهروها وعم تنطر صار لها كتير، يا قلبي يلا مشوا الله. دي بس اول note. لو لو غير timbre. لو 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 صوتي. الجملة كلها. لو زعلوها من أول أول. لو لو غربوها لو غربوها لو شرقوها. بعده timbre فاضي. فاضي، ما فيش صوت، ما في، ما في. عم نفتح، عم نعمل لحتى نفتح. لو غربوها لو فتحت حلفظ بعد أكثر. لو غربوها لو شرقوها لو بعدوها بعيوني رح بتضل، لو منعوها لو حبسوها لو جبروها من بيتها ما بتفل. بعد. هيك بس عم بعمل غلط هيك. لا معلش. لو غربوها، لو شرقوها، لو بعدوها، بعيوني رح بتضل. لو منعوها، لو حبسوها، لو جبروها، من بيتها ما بتفل. احسن. اوعى. واوعى تشغل بالها وما بتركها لحالها، انا والله كرمالها رح بتحدى الكل، وانا من دونها ضايع، او شو بيحكوا مش سامع، ويلي عمره بايع ما بيرضى خسراني فل. هلا رن. لو غربوها، لو شرقوا، لو غربوها، لو شرقوها، لو بعدوها، بعيوني رح بتضل. لو منعوها، لو حبسوها، لو جبروها، من بيتها ما بتفل. لو غربوها، لو شرقوها، لو بعدوها، بعيوني رح بتضل. لو منعوها، لو حبسوها، لو جبروها، من بيتها ما بتفل. واوعى تشغل بالها وما بتركها الحالة، وانا والله كرمالها رح بتحدى الكل، وانا من دونها ضايع، وشو بيحكوا مش سامع، ويلي عمره بايع ما بيرضى خسراني فل. okay، كيف لقيته؟ حلو كثير، timbre كثير حلو والله. شو نصيف؟ مشان اراء الجمهور، بس اراء المستمعين. منيح منيح، بقول لك منيح. انا سألك ما رديت. رد. أنا بس كون مش عاجبك. لا والله كثير منيح. شو منيح؟ بدي اشتغل هالمقطع هلا بس محمد. okay. بس لو اول كلمة. لو غربوها، لو شرقوها، لو بعدوها، بعيوني رح بتضل. okay، عبيد اللو اكثر. لو غربوها، لو شرقوها، لو بعدوها، بعيوني رح بتضل. لو غربوها، لو شرقوها، لو بعدوها، بعيوني رح بتضل. لو منعوها، لو حبسوها، لو جبروها، من بيتها ما بتفل. طبعا كمان. لو غربوها، لو شرقوها، لو بعدوها، بعيوني رح بتضل. لو منعوها، لو حبسوها، لو جبروها، من بيتها ما بتفل. اوعى تشغل بالها، ما بتركها لحالها. صحت. وشرقي ما غنيت، عم تطلع اكثر على كورد. اعمل لي شيء هيك. إيه؟ عشان نغنيها من بعض. ما غنيته اليوم؟ okay، خلينا نعمل سؤال. ما تنتع النوتات.